نحن اليوم بالحلقة السابعة من المحطة. اللحظة دقيقة جدا من أيام في شاب انقتل، السلاح عم يستعمل بالشوارع والعصبيات عم تنشد. كرمال هيك ضروري نتعامل مع الوقائع بمسؤولية. أول شيء نشوف شو عم بيصير ونفهمه. تاني شيء بعد ما نكون عرفنا الأسباب نقدر وين الأمور رايحة. وثالثا لأنه هي مسؤوليتنا كحركة سياسية، مواطنون ومواطنات بدولة، نرسم الخيار البديل يلي برأينا هو الحل، هو الإجابة الفعلية على هالواقع وعلى تحدياته. من شهر الناس عم بيتظاهروا، مش صدفة يتظاهروا، مش لأنه تظاهروا حصل الإفلاس، مش إذا كان بعض السياسيين اجوا يتخبوا بين المتظاهرين واستقالوا من مسؤولياتهم وغيرهم كابروا وجربوا يستنزفوا الناس بالتعب بالتهديد، ولا لأنه السياسيين اكتشفوا اليوم أنه السفارات تشتغل ببلادنا، لأنه بلادنا مقسمة وكتير هين السفارات تشتغل بمجتمعات مقسمة. الناس نزلوا على الشارع لأنه شعروا بحياتهم اليومية أنه سبل الحياة عم تتسكر قدامهم، لذلك نزلوا تماما عكس ما يقال. هالتظاهر هيدا كشف أمر هو حاصل على القليل من 3-4 سنين من وقت ما سمعنا بما سمي الهندسات المالية. الهندسات المالية هي إعلان للإفلاس، بس ليلي بيعرفوا الإفلاس اليوم حصل. تعاميم مصرف لبنان، تقاذف المسؤوليات بين البنوك أصحابها وموظفينها ومع مصرف لبنان، والموازنة اللي ضاعت على الطريق، ورقة الإخبار لما نستعمل غير تعابير اللي سموها ورقة إصلاحية، كله تبخر، انكشف، الإفلاس تحقق. بين شيء إضافي كتير مهم، إنه كل منظومة السلطة الفعلية الواقعية، ائتلاف زعماء الطوائف وأصحاب المليارات يلي مدري منين جاية، كل السلطة اللي ركبت بنتيجة الحرب معطلة كليا. 3 شغلات إذن: الناس بالشارع، 2 الإفلاس، 3 تعطل السلطة. وين رايحين؟ خلينا نشوف شو عم بيصير قدامنا. شو يعني إفلاس؟ يعني مداخيل العالم لما الواحد بيقيسها مقابل الأسعار، يعني دخله قديش بيسمح له يشتري أغراض. شو بدنا هلأ بسعر الصرف الرسمي والمش رسمي على تراجع حاد. قليل كتير المؤسسات يلي يا إما ما وطت معاشات يلي بيشتغلوا فيها، أو إذا مؤسسات فردية ما شارفت على الإقفال، أو تخفيض دوامات من أجل تخفيض الأجور. كل هيدي المداخيل على تراجع سريع. وبدنا ما ننسى العمال والعاملات الأجانب يلي تركوا عيالهم ببلاد بعيدة ليقدروا يحولوا لهم كم دولار، يلي هن كمان المساكين بعد ما استوعبوا إنه ما بقى في دولارات بهالبلد. تاني شيء الناس يلي حاطة مدخراتها بالمصارف كمان بأشكال مختلفة، تعا بكرة وما فيك تحول، وموزع الآلي فعليا صارت مدخراتها حبر على ورق. بس في شيء تاني، في إنه في مواد أساسية بلشت تنفقد. طبعا
صار لنا مدة بنسمع عنه وعم بيلاقوا حلول قال للمحروقات وللقمح وللأدوية. بس خلينا نتذكر انه حتى بهالاستثناءات يلي بتعني انه صار في سعرين صرف، علقوا المصارف والمستوردين والموزعين وبآخر السلسلة الأفران ومحطات البنزين. لازم تعرفوا كمان انه المستشفيات كلياتها أعلنت رسميا انه حتى بالحالات الطارئة المعدات الطبية الأساسية مثلا رسورات لعمليات القلب يلي باقي منها بمستودعات المستوردين وبالمستشفيات بالكاد بتكفي شهر. شو بيصير؟ بيصير على قولهم أمر يحكوه هيك إنه بيزيد عدد الوفيات بين 1000 و2000 شخص بالسنة. هذا الإفلاس. نحن في الإفلاس. شو بيصير بعدين؟ يلي قادر يهاجر بيهاجر، يمكن مئات ألوف الناس يهاجروا. يبقى مين؟ يبقى المعترين يلي ما فيهم حتى يهاجروا، وبيبقى فئة بدنا ننتبه لها كتير، أصحاب الرساميل يلي مخبيين ولاطيين، لأنه لما بيصير إفلاس ولما الناس بتصير بحاجة لمستلزمات حياتية أساسية بتصير مضطرة تبيع ممتلكاتها. إنما الدولة كمان ما تبقى بإيدها بور ومطار وسيلولار وميدل إيست واللايحة كلها هيدي بتصير بتروح بأبخس الأثمان. هيدا الشيء عم بينحكى فيه فعليا اليوم. هيدا تمام ضيف إنه هذه الأموال لما بدها تجي بدها تترافق مع شروط سياسية. ونعرف الاستهدافات تجاه لبنان عموما وتجاه القوة اللي عم بتحارب إسرائيل، بس بدنا نتصرف كمجتمع واحد تما ينجرف هالمجتمع مثل ما هو على علاته وحسناته، يا أما إلى الشحادة يا أما إلى الهجرة، لأنه الهجرة هي الدواء. إذا الناس هاجروا وبقي الفقراء ومعترين بيقل الاستيراد، ما بيعود في حاجة لنفس الكمية من الدولارات، وأصحاب المليارات الموجة الجديدة بيقشوا كل شيء. بيكون هذا البلد يلي كل واحد حافظ منه تجارب وذكريات حلوة ومرة كله هيدا راح فرق عملي. هيدا عم بيصير. هل هيدا قدر محتوم؟ لا، في بديل. هيدا البديل اسمه دولة. مش عن عبث سمينا حركتنا مواطنون ومواطنات بدولة بكل مرارة، ما فيها شيء من الادعاء أو من الفخر، بكل مرارة. كنا متخوفين نوصل لهون من 3 سنين. هل كل المجتمعات تحتاج لدولة؟ لا، مش بالضرورة. إذا بلد محاط بجيران بيأمن لهم خدمات معينة ما بدها كتير وجع راس. إذا كان في ترتيب إقليمي برعاية دولية لانتداب من يتولى شؤون الناس ما بدها دولة. ونحن هذه مجتمعنا مرق أيام الولاة والمندوب السامي والسفراء والقناصل وصولا للرعاية السورية بعدين السفير الأمريكاني بنعرفهم هم. المشكلة إنه هالشروط حتى هالشروط ما بقت متوفرة اليوم. اليوم نحن كمجتمع كناس كمواطنين ومواطنات بحاجة وظيفية لا عقائد ولا إيديولوجيا ولا شيء تيبقى هالمجتمع بالحد الأدنى من التماسك لأداة اسمها الدولة. هيدي الدولة شو؟
كيف بدها تكون عندها المنعة والقدرة تتواجه الإرث اللعين، الإفلاس بالداخل، تفتت المجتمعي بالداخل، الرهانات والتآمر الخارجي والعدوان؟ هذه كيف بدها تكون؟ بدها قدرة، بدها تكون دولة قوية. كيف الواحد بيعمل دولة قوية؟ كمان لا قصة عقائد ولا قصة إيديولوجيا، قصة وقائع وحاجات. إذا البلد مجتمعه مبني على عقيدة قومية أو بيتبعوا فرد دين، فيها الدولة تستعير شرعيتها من القومية أو من الدين. في حوالينا دول من النوع. كمان مرة بالواقع مجتمعنا ما بيقدر يعطي شرعية لسلطة على هذه الأسس. الطريقة الوحيدة اللي ممكن أنه يكون في بلبنان دولة فعلية هي دولة مدنية، مش ائتلاف مكونات وطوائف. شو بتعمل هالدولة؟ تواجه الوقائع. ما نحكي نظريات، رح نحكي بشكل بسيط دون الغرق بتفاصيل تقنية معقدة. المطلوب إدارة هذا الإرث اللعين من خلال مرحلة انتقالية غطسنا فيها، إنما دون هدى. بدنا نديرها بشكل هادف. هذه الحكومة بده يكون عندها صلاحيات استثنائية تشريعية لفترة 18 شهر تقدر تواجه الواقع. وارجع بكرر الإرث اللعين. كيف بدها تتصرف؟ أول فترة أسبوعين يمكن بدها تقوم بجردة لمعرفة دقيقة للأموال يلي فعليا متاحة للدولة وللنظام المصرفي. مش نقعد منزعبر ومنغطي ومنخبر اخبار انه معنا احتياطي. لو عنا احتياطي ليش خربان الدنيا؟ بدنا نعرف الذهب وين صار، قديش منه فعليا متاح. هيدي الجردة بدها تنعمل من قبل حكومة مقتدرة فعليا، مش لعب ولاد صغار ونشطب خدمة الدين ونضحك على بعضنا. بموازاة القيام بهذه الجردة للموجودات المتاحة فعليا، بده يتوجه عدد من السفراء فوق العادة موثوقين إلى أبعد حد يتفاوضوا مع كل الدول التي لها اهتمام، يعني مصالح، ما نكون ساذجين بلبنان كلياتها، القراب والبعاد. خلال هذه الفترة اللي هي أسبوعين بتفاوض اقتصادي مالي، إنما أيضا سياسي، لأنه نحن كمان مش ساذجين. نعرف بالتحديد ما هو متاح من الخارج ماليا وعينيا تنقدر ننطلق بناء على هذه الجردة بالخطوات اللاحقة. خلال هالفترة طبعا بتكون الحكومة من خلال صلاحياتها التشريعية علقت مفاعيل كل العقود المالية على أساس نتيجة هذه الجردة يلي بنأمل أنه تكون تركة لنا للناس مجال حركة. بس يمكن المفاجآت ما تكون سارة. ليش؟ لأنه المكابرة خلال سنوات بزيادة الأعباء، ما يسمونه شراء الوقت، هيدي أدت إلى خسائر هائلة. من 6 أشهر كان أكيد الوضع أحسن من اليوم، من 3 سنين كان أحسن بكتير. اليوم وصلنا إلى ضرورة إقامة هذه الجردة بسرعة، على أساس نتائجها بيتم الانتقال إلى مرحلة تانية يلي طبعا بتكون
أجهزة السلطة التنفيذية يلي تتولى صلاحيات تشريعية عم بتراقب نهار بنهار ساعة بساعة كل التطورات المالية والاجتماعية والأمنية، تتواكبها بمروحة من الإجراءات الفورية يلي ما بيجوز إخضاعها لهدر الوقت وللمناكفات وللنقاشات. بضل مجلس النواب بيكون مرتاح، بس السلطة بتكون متحملة مسؤوليتها بالمباشر، وبتعمد إلى مجموعتين من الإجراءات. أولاً التوزيع العادل للخسائر. التوزيع العادل مش يعني شيء حلو، شيء مر، مش يعني إنه كل الناس بدها تخسر ذات الشيء. في ناس فيهم يحملوا أكثر وفهمكم كفاية، بس في أكثر من هيك. في ناس ما فيهم يحملوا أبداً. أثناء توزيع الخسائر بده يتقدم ضمانات اجتماعية، التغطية الصحية الشاملة لجميع المقيمين ومجانية التعليم الأساسي لهم أولوية حتى على المحافظة على الأموال والذمم والودائع، لأنه هيدا شرط لتماسك المجتمع وكرامة الناس فيه. هيدا من جهة، ومن جهة أخرى أيضا بمراسيم اشتراعية وبناء على ما آلت إليه الجردة داخليا وخارجيا تتم إعادة هيكلة لكل العلاقات المالية والاقتصادية في البلد. مش قصة ودائع وقصة دين عام. الناس اللي عندها علاقات تجارية شو بيصير فيها؟ الأجور شو بيصير فيها؟ الأجارات شو بيصير فيها؟ الأموال يلي لم تدفع للمؤسسات الضامنة، ضمان اجتماعي وغيره، خلال السنوات وصولا لحد من شهر، المدخرات الإلزامية يلي جمعت بصناديق النقابات المهنية، المعلمين والمهندسين والأطباء والمحامين وإلى آخره. هي كيف بدها تدار؟ إذن سلسلة من القرارات التي تعيد هيكلة كل العقود التجارية والمالية في البلد، طبعا مضمونة يتوقف على الجردة. هيدي فترة في الواحد يقدر انه بتاخد لشهرين او 3. اذن بعد الاقرار بالواقع ومعرفته، بعد ضبط تبعات الافلاس، يجري الانتقال فورا الى المرحلة الثالثة يلي هي اعادة تكوين مجتمع متماسك حول دولة ذات شرعية واقتصاد ذات مناعة، مش اقتصاد شحادي وكذب. هالمهمة منا مسألة تقنيين وتكنوقراط رح يكونوا بمثابة أقنعة لسلطة الأمر الواقع يلي أدت إلى كل هذه الكوارث. هيدا خيار سياسي تاريخي بده يكون حاظي بشرعية صلبة عنوانها إقامة دولة مدنية، أول دولة مدنية في هذا الشرق. مهامها بهالمرحلة تندرج تحت عنوانين. من جهة إرساء نهائي لشرعية دولة مدنية. شو يعني؟ هلا كتار صاروا يستعيروا التعابير ويستعملوها، مش منألف لجنة. أولاً القيام بتعداد لكل المقيمين، تنعرف عن جد مين سكان هالبلد وين ساكنين، التمثيل السياسي يصير متصل فعلياً بأماكن عمل وإقامة الناس. تكون التقديمات من صنف التغطية الصحية تطال المقيمين فعلياً، التكليف الضريبي يطال المقيمين على كل ما يحصلون من مداخيل، سواء كانت هذه المداخيل عم تتحصل بلبنان أو برا. يلي ذلك إصدار بمرسوم اشتراعي
نظام موحد للأحوال الشخصية، لأنه بعملية التعداد ولا واحد بده يتصنف ضمن طائفة، بس كل واحد بحكم حرية المطلقة للاعتقاد له بعد هذا التعداد أن يختار إما أن يكون مواطنا بالمباشر أو عبر الوساطة الطائفية بده يعلن طلبه إن ينتمي إلى إحدى الطوائف، والدولة بتحمي الطوائف بحرية ممارسة عقيدة الدينية وبتحميها من بعضها، لأن الطوائف نعرف كثير منيح شو هي. وكذلك في التمثيل السياسي، كل ناخب وناخبة لهم الحق عند الانتخاب بأنه يختاروا يتمثلوا مباشرة من قبل مرشحين ومرشحات لا ينتمون إلى أي طائفة، وبالمقابل لمرشحين ينتمون إلى المنظومات الطائفية. والتوزيع والتوازن مثل ما بيسمون بيكون بين يلي عم بيترشحوا على أساس طائفة، لأن الدولة بدها تحمي هذه الكيانات المجتمعية اللي هي جزء من واقعنا دون أن تمس بشرعية السلطة. طبعا لما أقول التزام معناتها الأحوال الشخصية، قانون الموحد هو اللي بيحط الإطار لكل القوانين يلي تطبق على من اختار أن ينتمي إلى طوائف، لا اختياري ولا استثنائي. هيدي حاجة وظيفية ضرورية، لأنه أي سلطة قائمة على ائتلاف مجموعات طائفية منا قادرة تواجه الوقائع يلي ورثناها. وهيدي خيار كتير كبير، لأنه هيدي بترسم بوضوح معنى العداء لإسرائيل. العداء لإسرائيل منه قصة حدود وبس، منه قصة إنه الشعب الفلسطيني تشرد، لأنه يمكن الشعب الفلسطيني تحت القهر قسم كبير منه يستسلم. عداء الدولة المدنية لإسرائيل قائم على كون إسرائيل في إنشائها هي مشروع إمبريالي عنصري ديني. إسرائيل وجودها يناقض شرعية دولتنا. تكون الأمور واضحة. بمقابل ذلك، انطلاقا من هذه الشرعية، من هذا المشروع يلي بيجي لينهي عقود من المآسي والقلق يلي هلأ عم نرجع نشوفها، خايفين من بعضهم وأقليات ومشاريع مشبوهة تستغل السفارات بأهون السبل. بقبيل هذا الأمر تقوم هذه السلطة بتنظيم الانتقال من الاقتصاد يلي قايم على تصدير الشباب والبنات والشحادة والارتهان إلى اقتصاد مقتدر. هي منا هيني. في ناس رح يخسروا شغلهم، في قطاعات كاملة رح تنصاب. الانتقال من مهن، من قطاعات إلى مهن وقطاعات أخرى منه حكاية ميكانيكية، عم نحكي عن مجتمعنا. هذا الانتقال نحن بلد صغير ما فينا نتولاه طبعا بحسب الجردي إلا إذا كنا قادرين نعقد علاقات اقتصادية ثابتة مع دول لا تناصبنا العداء ولا تسعى إلى تفتيت مجتمعنا وتهديد شرعية سلطتنا. هذا الانتقال بده مواكبة حثيثة، لأنه نحن لما قلنا توزيع الخسائر قلنا توزيع عادل. هلأ عم نقول إنه بده يكون هادف نحن بيهمنا الشباب ما يهاجروا. مش معناتها إنه الأكبر بالسن ما بيهمونا، بس لما بدنا نضطر للمفاضلة بحكم الإرث اللعين بدنا نفاضل انطلاقا من شرعية واضحة ومن خيارات واضحة. نحن بين قطاعات قادرة تأمن توازن بعلاقاتنا المالية والاقتصادية مع الخارج، إنما أيضا بعلاقاتنا السياسية والأمنية بدنا نفاضل. وبالتالي
بدنا نكون عم نتعامل مع المجتمع الحقيقي، مع بشره، رجاله ونسائه، المعلمين والمش معلمين، الفقراء والأغنياء. مش عم نتعامل أكيد مع طوائف. هيدا العيش المشترك الحقيقي، مش الكذب. هيدي الفترة بنهايتها، لأنها انتقالية، تجرى وقتها انتخابات على هذا الأساس، وبيبين قديش هالمجتمع ارتضى التضحية مش الخسارة لبناء مشروع افتقدوا هذا الشرق منذ عقود إذا مش منذ قرون. تقولوا كيف الانتقال؟ كيف بنوصل له هذا الأمر؟ أول شيء بده الواحد يحدد الوجهة، ما يتبعثر بمطالب جزئية أو شعارات شعبية محقة بس ما بتصيب واقع وأسباب ما نشهد. يلي عم نشوفه ما إجا بالصدفة. بهمنا هالانتقال يكون سلمي. نعرف للأسف شو قضى هالبلد، شو قضى مجتمعه، ومنعرف شو في حوالينا. لما واحد بيقول انتقال سلمي شو يعني؟ يعني سلطة الأمر الواقع يلي تعطلت إجرائياً إنما بعد ممسكة بأجزاء كبيرة من مجتمعنا، بده الضغط عليها، الضغط بالحشر، بالتظاهر، بالوقائع، إنما الضغط بوضوح الطرح السياسي البديل، يحط كل واحد من قياداته 5 6 7 هدول هن قدام مسؤولياته التاريخية. بنعرف كلنا أوضاع بعضنا، نحن أولاد هالبلد. إيه بس عندهم مسؤولية كتير كبيرة اليوم، مسؤولية إنه يقوموا بتنظيم انتقال سلمي للسلطة لمرحلة انتقالية هن بالواقع يلي فيه، بارتهانهم الداخلي والخارجي، بأوضاعهم الواقعية، واضح إنهم عاجزين يواجهوا. هيدي المسؤولية. نحن اليوم بلحظة دقيقة خطيرة، بس أهم شيء بالحياة العامة بالمسؤولية السياسية الواحد يكون باذل الجهد، تيكون عنده المعرفة، يكون عنده الجرأة يقول الاشياء يلي يمكن بتزعج البعض. بس مش المطلوب دايما لما الناس ضايعة الواحد يحاول يجمع التصفيق. وثالث شيء يكون عنده حرية القرار، وهي ما بتجي بالغلط. حرية القرار موقع كل واحد كفرد أو كتنظيم، واقعه بحدد له حدوده. بدعي كل اللبنانيين واللبنانيات ينتبهوا كتير، ما ننجر إلى رهانات بتبلش كأنها ولدانات وبتخلص بمقاسي، ما نرجع نفيق شي نهار مبعثرين وحاملين مرارة الندامة. اليوم الوضوح هو الأساس، ونحن مكملين.